Bonsoir, مساء الخير عليكم. Bonsoir tout le monde. اللي خسر الهضره غيتبلوكا بحال هاد السيد ها هو وغيتسني على ماشي غيتبلوكا. بونسوار بونسوار بونسوار. شخباركم كي دايرين؟ كلشي على خير؟ هدى بلدي اختي راه ما كاين والو، كنا كنضحكوا. انا صاحبتي فرحت بها الدخله ديال الدار و ملي كانت ولدات لي زونفون ديالها ما كانتش دارت السبب باسكو في ان فرانس، وفرحت بها وصافي. ما درت والو تلصقوا ليا شي حاجه. كانوا كيشادين فيا كامي بيتروفي وشاشا، كانوا كيشادين فيا كيقولوا لي مبارك مسعود مبارك مسعود. من اختي الحريه الحريه. دابا شكون هذا؟ شكون هذا العالم في الحب اللي غيخليني انا نسمح في حريتي وفي ما مانيير دو فيفر دوجوردي؟ ما يمكنش. سلام صلاح، كومون tu vas؟ Regardez tes vidéos sur YouTube. Merci إكرام اختي دينا، الله يجعل كل شيء. تبارك الله حبيبه ديالي دينا. تا انا توحشتك صلاح، سلم بزاف على المدام وعلى لي زونفون. الف شفتوني فرحانه؟ ميرسي بوك والله. فوالا قالت لي الف مبروك اللي شفناك فرحانه. اون توكا ميرسي بوك اختي مايا دامور. انا جوت ميرسي بوك. صابرين لي زامي. كتقول لي ضعافيتي كنتلاقى بكم كتقول لي غلاضيتي نتوما رساو على جمله وحده. انا بخير، شوفوا نكون اون بون سونتي، عاجبني الحال، كندير سبور، كناكل مزيان، نعس مزيان، ضاحك ناشط واكل شارب، اون ساكروش. هذا اهم حاجه. واهم حاجه هما يكونوا بنيتي بخير وعلى خير، ولي جون كو جون يكونوا بخير. هذاك هو الرباح. سالو امين، سافا تو فا بيان يا اختي؟ شحال ديال لي جو تيم، الله يحفظكم ليا. ميرسي بوكو. نقصي شويه على البوطه الزين. شنو زعما كندير السحور ولا ما فهمتش؟ ياك سي سكو تو فو دير. الله يحفظكم. ميرسي بوكو. وي ما نكذبش عليكم، جو فولي با فير دو لايف، كنت باغا نتصنت شويه لعظامي، ولكني وصلوني دي ميساج من عند شي ناس عزاز قالك ديري لايف ديري لايف. انا ندير لي لايف لي كوبين تو سون بيان نوتاب. الحمد لله. الله يحفظكم، شكرا بزاف. تحسموني. ميرسي ليلى. خويا صلاح شو مراكش محتاجني ياك؟ جوبونس. داكور. اللون عندك بحال البرازيليه، في المغرب سميتي زرقاء. ويلي برازيليه منين جا البرازيليه؟ بزاف عليها، هي اصلا زرقاء حالتها. كيعجبوني البنات اللي كيقولوا عليا هادشي، كندير لها حالتي. اختي شكرا. اختي على الصح، زرقاء زرقاء. توحشتوا ربيع؟ دابا نخرج لكم ربيعه في شي بلان هو هذاك. الله. Si toutes les Marocaines prennent exemple sur toi, le Maroc va évoluer. Malheureusement, شوف انا ما اكزامبل لا، والله ما نبغيهم يدوزوا من داك العذاب، والله ما نتمناه لشي وحده. انا باغا غير بنات بلاتي يكونوا عوالين على راسهم وما يبقاوش يوصلوني دوك لي سونتين دو ميساج. والله العظيم لي زامي، هادي غير واحد السيمانه. سيدة دو غروند فامي و انتيليجونت و كلاس تو سكو فو فولي، فرقع عليها راجلها الوجه. ماشي كنقول لكم داكشي شويه الزروقه، لا فرقعها. 2021 اون سيمين هادي. يلا جوني مار دو سا. بعدا بناتي علمتهم قلت لهم هاد لاني سكولير سبور دو ديفونس. الصغيره قالت لي وي جو فو بيان. الكبيره ما عرفت اون فا فوار، مي سي بارمي لي شوز اللي ما فيهمش النقاش. ما كاينش النقاش، سي سبور دو ديفونس سانز اوكين ديسكوسيون. ان غران ميرسي بور فوتر سانسيريتي فو كونساي. الله يكبر بكم. كاين اللي لو كان البنات يعرفوا شحال جي بيي شير من صحتي، من فلوسي، من الكتوبه اللي كنشري وكنقرا وكنبقى فيهم ليالي وانا كنكرد باش نفهم، كنجي كنحطهم ليهم سور ان بلاطو هكا اون ارجون في يوتيوب ولا في سور لي لايف سور انستغرام باش يستافدوا. اللي كتستافد وكتفهم طون ميو، اللي ما كتفهمش الدنيا غتبقى عليها داخله الدراري الصغار دي تحتها غتوصل لهادشي اللي كنهضر فيه انا اليوم. كاين اللي قافزه غتستغل وتقول شوف بلا ما نعاود نتقول حتى انا السيده راه قالت لنا اش كاين،
وكاين اللي غتقول لك نو ويلي هي اصلا وقع لها هكاك حيتاش عاهره. دابا هي حيتاش راقصه داكشي علاش وقع لها هكاك، كون ما كانتش راقصه ما كانش غيوقع لها هكاك. فراسكم ما يتعاود، فراسكم ما يتعاود البنات. جو بارل بور سيل اللي سحب ليهم كو لا سيتوياسيون دو لا فام ماروكين عندها علاقه بشكون نتي ولا اش كديري ولا بنت من والو، من هاديك حتى لهاديك مقوده مقوده. Maya, tu m'as sauvé la vie. Grâce à toi, j'ai réussi ma vie. Je viens de décrocher un contrat de travail en parallèle avec un master en business. Je me suis débarrassée des personnes toxiques. الله يسهل عليك. شوفوا حيدوا غير لي جون توكسيك كيف ما بغاو يكونوا بروش. للاسف ويه سي تري دور ا انتوندر، وصعيب الواحد يدير في بالو بان الناس قراب كتوصلي لواحد الوقت خاصك تحبسيهم من حياتك لانهم كيرجعوك il te tire vers le bas. مي تيقوا بيا سي اوتون دور ا فير كو لدا ديال النجاح ديالك ملي كتحيدي عليك لي زوند نيجاتيف لي بيرسون توكسيك غتلدي وغيعجبك الحال وغتنوري. راه ما يمكنش. شوفوا راه vous ne pouvez pas avancer في حياتكم si vous êtes entouré ou là vous vivez dans un environnement toxique et malsain. يستحيل. هذيك ديال واغا صبر ربي غيفاجئ كي غديري حتى هو راه بغا يفاجئ عليك، ولكن tu es entouré de merde. comment tu vas faire؟ tu es entouré d'ondes négatives. راه كاين واحد بنادم سبحان سمحي لي داخله شي حاجه لهنا. كاين واحد النوع في هاي جيمي بيزو مريم. كاين واحد النوع في ما تلقاي ليه اون سوليوشن لان بروبليم كيعاود يلقى لك ان بروبليم. جون كوني بوكو جون كوني هاد النوع هذا. اللي كتقول يلاه نمشيو للحمام يقول لك تمشي معايا الصاك ويلا نمشيو للحمام مشى في الساعه 2 خلي حتى الغدا. هاد لو جون دو بيرسون انا ما عنديش معاه. قلت لك يلاه الحمام نوضي تقعدي ما بغيتيش تقعدي خليني انا نمشي. الا قلتي لي خليني نمشي تقول تخليني بوحدي عيقتي بقي معايا. ودابا بنادم ما باغيش يمشي للحمام ما باغيش يكمل عظامو داكور دونك انت حره تمشي لا بقي معايا. نو ما تبقاش تصنتو سو جون دو بيرسون. تا انفي دو فير كيلكو شوز تو لو في. لا بيرسون ما بغاتش تجي معاك خليوها سور بلاص. تبكي عليك اجي معايا ما تجيش معايا داكشي ما كيخصكش. même ta mère, ta sœur, ta meilleure amie, si vous n'êtes pas dans la même énergie ou si vous n'êtes pas dans la même fréquence, lâchez. Entourez-vous, تصاحبوا مع les gens qui ont envie de faire des choses. بنادم باغي يخدم، بنادم باغي يدير شي حاجه. نبيعوا الخراقي يلا نبيعوا واخا ديروها ضحك. ديروا ندوروا على الصوالح نبيعوا الخراقي والبيجامات يلا اون اكسبيريونس. البنات اللي كتقولي ما لقيت ما ندير والو اختي راه سيري التويست انا يبيعوا لك واحد 50 بيجامه كرو غتاخذهم بثمن جيد رمزي وغتسلفي 1000 درهم من عند شي حد راه ترديها ليه دون اون سيمين. ودوري على الصوالن في المعارف في الولفه وكوني زوينه وماكي وقدي داكشي مزيان وهضري مزيان. السلام عليكم يا سمحي عندي بيجامات زوينين وزربي عليهم بحال البيجامات القطن وختاري دوك اللوينات وهذه. راه ما يمكنش ما تلقاوش شي حاجه ما ديروهاش. اللي كتقولي غير نافير سو ني با بوسيبل. راه في المعارف شحال هادي كانت واحد السيده عمري ما ننساها كتبيع الخراقي ديال الحمام وكتهضر بفرونسي. عرفتوا ان فرونسي بارفي. بونجور ميدام وكتزيد لك العربيه كي دايره بنتي. مرة عندها واحد كدا 60 عام سميره بشوشه ان سورير راديو حيت جو بونس كل نهار كتخدم وكتعرف بان بلو سورير ديالها والطريقه باش كتبيع الخراقي كتطلع النهار ديالها. والقضيه ما كتحشمي ملي كتبيع لك بداك الاسلوب كنحشمو نعطيوها 20 درهم ديال الخرقه حيتاش واعره وظريفه كتعطيها 50 درهم وحيتاش عارفينها كتدور وكتدق مع من علم الله من امتى وهي خارجه وتاكل في الزنقه ودايره داك دايره واحد الكفيفه ديال اونوزي ماشي اونوزي ديال المهم راك عارفين على ماروكان مانيفيك. تقول لك لا اختي ما لقيت ما ندير. واو ونعاود لكم على المربيات. راه كاينين المربيات انا كنتلاقى بهم في لي زوتيل والله تمنيت تكوني مربيه عند دوك العائلات. كنفيق الصباح نفطر مع لابتيت كنلقى سانسيرمون زعما كنهضر على المربيات عند العائلات الزوينين المربيات اللي فريمون مربيات عندهم الكبده على دوك الوليدات تبارك الله كي كيتعاملوا معاهم. وحنا كنسولهم كنقول لها عند من خدامه كتقول لي عند فلان وديك فلان سي كوبين كنعرفها كنقول لها مزيان ومهليه فيك كتقول لي مهليه اختي فيه الحمد لله. راه هادي كاين طيحوا في شي عائله زوينه وكبيره شراو ليهم لي زابارتمون في السوسيال مع عائله ما جوج ما 10 ما 100 خدموها المعقول وتهلاو في وليدات الناس وديروهم بحال وليداتكم وديروا معاهم النظام. وحتى الا كنتي اختي ما قريتيش تربيه بيت دخلي اختي اليوتيوب
وتفرجي بالعربيه كيفاش تقولي للطفل لا بلا ما تضربيه بلا ما تنهزريه على ماروكان. ها كيفاش تنعسي ان اونفون، كيفاش تحيدي لهم لي تابلت. ولادنا كاملين ولاو مساكن، جو بارل ميم بور موا زعما ils adorent لي تابلت ولي تيليفون. كيفاش تحيدي ليهم، كيفاش تلعبي معاهم لي جو افير. حتى الله ما يدار. ومني هادوك الناس اللي عندهم العاقه ديال بصح نيت كتكوني خدامه عندهم فام دو ميناج جو سي با مربيه، كيشوفوا فيك الخير، كاين اللي كيديروا الخير. كلشي كيقول لي ضعافيتي ضعافيتي ضعافيتي. انا راه كندير غير كندير واحد السيمانه، انا ماشي كنضعف، كنتجمع. وحق الله العظيم راه باقا بشحمتي، باقا بكلشي ليا، ولكن مجموعه. سي تو بلي ام تي بو لي جون كي ديز بايرات، تمشيو ينبقوا بايرات. بايرات كلمه اخترعها الحمير. شي وحده بغات بيكي عليك خرجوا داك سميت بايره. خلا يوسف اوزل البايره بايره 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 مي اختي بايره ولا مجوجه بمصيبه كحله وطيح عليك الضيم وقاسمه معاه النص. كلها كنتي فرحانه وناشطه وبخير ومفرحه الملائكه كي كيقولوا عايشه معاه السعاده وضخ مخلصه النص. هاني يا حبيبي نتوما مخلصين النص ومخلصين كل شيء وتكتبوا النص في الدار وتنفخ عليك قدام وتدوري معاها وتدوري مع اختو وتنفخ عليك اختو وتقول لك زوينه ديك البيجامه تحيدك تقلعها لك وهادشي كامل تشوفي الا درك شي ابتسامه. بايره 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 بايره. خاصكم تكونوا فخورات انك بايره. بايره سميتك تو اون فام تري انتيليجونت، يعني ما قبلتيش بنامبورط كي اي بنامبورط كوا، وفي داركم معززه مكرمه. طلعتي اليوم واعرف الكسو. شكرا شكرا شكرا. عويناتكم اللي زوينين تحبونني. دابا شي وحده ما كتحملنيش راه جا خايبه، راه خايبه وزرقاء وما جاتش معايا اللبسه والمكياج اصلا حالته والطوانق ما جاوهاش زوينين، شعرها حالته ما لون ما والو. دابا اللي عينيه خايبين وما كيحملنيش راه هادشي اللي كيقول. وعادي جدا حبيبه. اش كتقولوا سيل تو بلي امك كيفاش شي ستيبي. يفو كون اون بارل. انا فيما كنصور شي صنداله شي صبع شي ضفر يلا صبغتو ما نعاودش ليكم. شي حد يشرح لينا. سولت كلكو بيرسون ولكن مازال ما لقيتش شي اجابه. مال هاد الناس مع لي بي. كاين واحد الناس كيموتوا على شي حاجات نتا الرجلين. عافاكم شكون اللي فيتيشيست هنايا دي بي؟ شكون اللي شي واحد يشرح لينا بكل احترام يقول لنا شنو هي اللعيبه. كنا كنشوفهم كيموتوا على داك الطالون د الكوير وكيبغي يكب جو سي با كوكا في الصباط ويشرب من الصباط. كاين التيرال. انا كيجبني شي تيرال اللي ولكن كنحترم. انا كنحترم الناس كاملين. مي سي كوا فوت تريب لي غا؟ عافاكم لي جون اللي فيتيشيست اكسبليكي موا. والله الا جيمغي بيان. كتبغيو يصرفوكم الدريات برجليهم وتعفط عليك برجليها وتو كاريس برجليها، يعني ما عندكمش مشكل نكون دير هانيه. مهم الرجلين يكونوا لاعبين ياك. I will give $1 million. What you will do as project and you're a business woman. خويا لا. هضري لنا على لو مونك دو كونفيونس. شوفي الزين ديالي مونك دو كونفيونس درت ليه بليزيور فوا لي لايف. اي خاصكم توليو تقراو. حب الرجلين بحال حب السكوتش. وي ولكن كنحط لكم شي لعيبات ديال السكوتش فارعين، شي موديلات. انتم تقابلي مع المرايه وبداي تجربي الزواقه. مره ديري زواقه اكس، مره ديري تاك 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 وديري تاك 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 بالسكوتش كحل بقيت تقطعيه حسبي بسنتيم وانتي غادا يلا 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 يلا. حتى ils ont le plaisir. J'ai connu une personne comme ça. En fait, leur kiff, c'est déjà qu'ils soient beaux, bien soignés, d'accord, et genre les embrasser tout le reste. Ok. D'accord. Non, je pense pas que c'est une maladie, non. C'est pas une maladie. Oui, la maladie. واحد كيعجبو الرجلين صحتو. الوغ بالنسبه لي بوكان ديال لا كونفيونس ان سوا، الله يرضي عليكم غتمشيو عند نابورت كاين ليبريري. الا مشيتو عند ليبريري ديال نونو هذوك ديال الكليميني غتلقاو فيما ينوض جبدتي لا طابليت سمحوا لي فيما ينوض. صبروا عطيني واحد يومين وغندير لكم واحد الدوره في واحد لا ليبريري زوينه. انا عندي بوكو في الدار وعطيت منهم بزاف.
مي سي تري امبورطون البنات انكم تبداو تقراو. كاينين كتوبه ديال ديفلوبمون بيرسونيل غتسالي داك الكتاب، غتلقاي راسك غادا للقدام. وباس لي ما باغيين تقراو، ما باغيين تعطيو الخاطر راسكم، ما باغيين تطرحوا تساؤلات على راسكم، ما باغيين تشوفوا لي كوتش يعاونوكم بوغ افونسي دون لا في، كومون فولي فير؟ راه الوقت ديالنا، راه اللهم تجيو ديروا هادشي تتفليباو. بنادم ولا صعيب، والدنيا ولات صعيبه، وكلشي ولا غالي، تخربقوا الافكار في ريوس بنادم. بديتو كتلقاو بنادم يلا شم ريحه الفلوس فارع لنا قزيبنا حنايا بلي مارك وكيتبوزا علينا. كتلقاي واحد تري ريش ما كاينش في هذا العالم، بوتيتر يبارطاج كو دي فواياج سامبل، ولا كيبارطاج كو دي بلا، ولا خاصكم تبداو تحلوا شويه عينيكم في الناس اللي كتبعوا سور لي ريزو سوسيو. انا كنعتذر من واحد منكم بعد واحد القضيه. J'aimerais présenter mes excuses la communauté ديالي حيتاش j'avais partagé معاكم quelques personnes اللي ils méritent pas qu'ils soient connus. Je suis désolée. سمحوا لي بزاف، سمحوا لي. شحال هادي j'avais partagé معاكم des gens ou là des comptes اللي j'aurais pas dû faire ça. Vous savez ce qu'il faut faire après. Je suis désolée. Vous méritez toujours le meilleur de ce que je peux vous donner, vraiment. سطاتية ولا بوزرية؟ شنو هي بوزرية؟ شي قبيلة. انا سطاتية من ولاد فارس. جو ميكسكوز حيت جافي اون موفيز امبرسيون عليك. هاني سبا غاف زين. جوج ديال الحوايج اللي تيضروا بنادم، السميه ديال العائله ونيفو د القرايه. وي بعدا يفو اغيطي الله يعطيكم السر. انا باقي كنسمع مؤخرا واحد العام بنت من تينا. Vous imaginez ce que j'avais envie de dire. Imaginez باقي بنت من تينا. وفو لا فيريتي، وانا حتى الدبلوم دو بنادم ما يهزنيش، حتى الدبلوم دو بنادم ما يهزنيش، حيتاش كاينين بزاف ناس قاريين ولكن دون ستوبيديتي، دان مونك دومباتي، دان مونك دو عندهم ان مونك بزاف د الحوايج ديال الحياه. حلوا عينيكم بزاف. ونقول لكم ملي تلاقاو مع بنادم في الاول غير ايكوتي، خلي بنادم يدوي، عرفي بنادم علاش متكي. سي با لا بين دو je sais pas répondre à cette question. De quoi tu parles اسماء؟ بنت با exactement. donc faites très attention avec qui vous parlez. لا تغركم كنيه، ولا يغركم ولد من وبنت من، ولا يغركم دبلوم. وي لا في لا سوربون، وي دوفين، وي il était في سميتو لي روش وداك. Oui, j'ai un doctorat. Oui, je suis en train de préparer ma thèse. ومن بعد عطيني اش كاين لداخل، عطيني اش من فالور عندك، كي سون تي فالور. حيتاش كتلقاو بنادم بادر قاري، ولد عائله وبنت عائله، وحاقد حاقد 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 حاقد. بالنسبه لي اللي ما عندوش كنيه بحالو اذا انت غيان في المجتمع. ما كنتيش طبيبه، محاميه، دكتوره، عندك هذاك السميات ديال لي ميتي اللي غير حنا كنعرفوا في المغرب صافي كيكلاسيوك. vous imaginez danseuse. اي ما بقاوش يدهشروكم لي جون بحال هكا، الله يرضي عليكم. سالي حمزه. ما يبقاوش يدهشروكم، ما يبقاوش يزعزعوكم دي جون باغي. وحده جايه غتحط ساكا قدامك وتبقى تقلقلو قدامك بحال هكا، وتبقى دير لك المهم تبين لك زعما لي مويان اللي عندها وتزعزعك. والله بنيتي ما تزعزعك. لبسي جين وتريكو د القطن زاره ديال 90 درهم وانتي زوينه وطايقه في نفسك وبوزي وكتعرفي اش كتقولي وشبعانه. واش فهمتي؟ ولا يغركم ولا يهزوكم البنات. ما تبقاوش تغروا، راه النص ماشي النص، و90% فيهم فيك. اقسم بالله العظيم ميزامي، راه لي غران دام د العالم اي لي غران سينيور د العالم راه والله ما كيقدروا يلبسوا شي حاجه د الماركه ويبقاو يتباهاو عليكم. راه كتلقيه ضارب ان بول جو سي با شاريه يمكن 1000 يورو، ولكن راه ما بين عليه والو، الماركه كاينه لداخل، هو عارف منين شاريه. شي كوطون ما عرفت منين جاي، شي قطن ما عرفت منين مصاوبينه، هو عارفو اش ساوي. وكاع تقدروا تلقاو لابس كوطون زاغا بخير. يصنفو سالي عمو الباريزي.
بزاف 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 د الناس اللي بصح نيت فريمون شبعانين ما فيهمش ديك الفشار عليهم الفشار عليك، حيت داكشي كتير ما محتاجش يفشر عليك. وهاد الناس اللي فريمون كلاس واعرين ما كيقلبوش على انهم يعرفوا كيتشو في المستوى الفلوسي ديالك. نو نو نو. سالي دكتور غندور، شيخ دكتور. شوفوا اللي باغي يعرف شكون صوب لي سناني راه هو هاد الطبيب، انا غنطاقيه لكم دابا، هو ايبانغلي. هاد الطبيب اللي درت لكم فيه اللي فنيته دابا راه هو اللي صوب لي لو سوغير ديالي. دونك صافي البنات، ولا يغروكم الدريات اللي كيخرجوا هازين السكن ودايرين لي مونطخ وهزه اغماس صغيور ولا يعني ايه حبيبتي، انا بدا كنموت على هاد الناس بحال هكا. جادور جادور فريمون. ايوا ما قالتك شحال دايره 90 مليون كول حبيبه. ومن بعد عاودي ليا قريتي هاد الكتاب فين نقدروا نهضروا عليه؟ شنو رايك في واحد لا سيتوياسيون وقعت البارح جو نسي با، كيلي طون افي بارابور الايرت مثلا؟ واش تقول لك لا اختي انا سا مديرونج با، انا لا دو توت لي مانيير، انا بابا الله يرحمه كنقسم علينا دريه ما حاساش، دريه عمرها ما تعذبت اصلا في حياتها، اش غتشارك معاك؟ كاين واحد النوع د الناس اللي عمرهم ما تعذبوا، ما كتعرفش شنو هي العذاب ديال الحياه، حيت كاملين اش بغيتي تقول لك. كاينين الناس سمعوا، كاينين واحد، شوفوا لي كاتيجوري، كاينين كاتيجوري ديال هذه اللي عمرها ما تعذبات ولكن ضاصره وحماره جدا وغتساومك سولون انت واش مرفحه بحالها ولا اكثر منها ولا اقل منها، دوك اصلا الفاجارتي هذه حاجه. وعاد كاينين الناس اللي مرفحين وغزالين وزوينين، ils adorent découvrir les gens وكيبغيو يديكوفريو لي جون اللي بسطاء، ناس كيتقاتلوا في الحياه، وماشي بالضروره كيتقاتلوا غير في القرايه، كيتقاتلوا في صنعه، كيجلس معك ويقول لك وريني كومون تو في سا. كتلقاهم كيمشيو للجبال في الاطلس ويجلسوا مع العيالات ويقول لها عطيني انا نهرس الاركان وريني كي كتنجي، ويجلسوا معاهم بسيمانه وعشرين وما يجيو فين يمشيو حتى يخليو ليهم زباله ديال الفلوس اللي كيبنيو ليهم ويصوبوا لهم ويصيفطوا لهم الحوايج ويصيفطوا لهم المونطويات ويصيفطوا هادشي راه كاين. سي سولمون فو سافيي لي الناس الحقيقيين بصح شحال زوينين. سا نا ريان افوا افيك سكون فوا سور انستغرام. بنادم اومان، بنادم اومان فات يعبرك بالفلوس وفات يعبرك بالفيزيك وفات يعبرك، كيعبرك باسكو تو او فون دو توا. هادشي باش كيعبرك وكيتيقوا هما في احساسهم. سو جور دو بيرسون ils font confiance à ce qu'ils ressentent. وقف وشاف لك في عينيك وحس بك سانسير il t'accueille. حنا ديالنا هنايا مع السلامه عليكم، كيبان لك بنادم باغي يطير لك ايد، باغي يطير لك صبع، بغى يشدك يسد عليك في شي بيت، بغى يلصقك مع شي حيط يطير لك المهم خصو يطير لك شي حاجه ديالنا حنا. المهم خصو يفوز بان تروك. علاش؟ لماذا؟ الله يحفظكم ليا. عمو الباريزي، شهاده حق. ميرسي بوكو، وصلني تو سكو تو ادي سور موا. انا اللي كيسالي معايا سي كو جو ني جامي ريان دي دو مال سور كيلكان سور لي ريزو سوسيو. الله يعطيكم السر، واش عمركم سمعتوني هضرت خايب ولا كلاشيت شي حد سور لي ريزو سوسيو؟ عافاكم نقولوا الناس اللي كتعرفوني وعرفتوا شي ناس معايا، واش عمركم سمعتوني قلت شي حاجه خايبه عليهم؟ قولوا لا فيغيتي. عمرني حليت شي لايف وبديت كنكلاشي شي حد هكاك لله في سبيل الله، هضرت خايب في شي حد ولا جمعت معاكم على شي حد ولا بقيت كنطيح بشي حد هكاك. واش غادي نقول لكم؟ الله ياخذ الحق في اللي عمو الباريزي هو الوحيد اللي قال لا فيغيتي. لي جون سون موفير دو بالكم وحق الله العظيم. شكون قال لي ماشي مهم؟ Oui, bah c'est ce que j'ai fait, Nisrina, c'est ce que j'ai fait. Je ne vais pas vous cacher que ça m'a fait vraiment très mal, mais les gens sont mauvais.
واش كنقول لكم ديما يلا انا عاوتاني اونكور اون فوا انا راده بالي و جو في تري اتونسيون وحق الله العظيم اون ا دي سور موا دي زورور اللي كاين واللي ما كاين كاين هادو كيجمعوا بدي جروب وكيجبدوا دي سكري اللي كاين واللي ما كاين وبيان سور نتوما عارفين ديال الناس كيديروا كيبقاو يماكيي ويزيدوا فيه والاخر يزيد فيه والاخر يزيد فيه والاخر يزيد فيه في تري اتونسيون لي زامي والله العظيم ما كاينه ثقه في حتى شي واحد hein, faites très attention. En amitié, par exemple, il y a des limites. بحال ma relation avec Dina. Dina راه كنحماق عليها. C'est une fille que j'aime beaucoup. وربي اللي عالم. D'accord, j'avais Terzela en réel. Merci beaucoup de Only One MF. زعما mais parce qu'il y a beaucoup de respect, il y a des valeurs. عرفوا مع من ترافقوا. Avec plaisir عمود باريزي نديروا une émission. إيه avec plaisir. Donc الناس ملي كتلاقاو بنادم قلقلو بنادم اللي غتلقاو عنده لي فالور شويه مزعزعين عنده واحد النظريه مختلفه بزاف على النظريه ديالك جو ريسبكت الا مثلا نجبدوش سميه مثلا موضه مغربيه مثلا انا من حقي ما بقيتش بغيت نهضر مع شي حد ياك مثلا ما بقيتش بغيت نهضر مع لاميه ما كنعرفهاش ولكن نفترضوا حنا صحابات ما بقيتش بغيت نهضر معاك انا ما بقيتش بغيت من حقي عبرت ودرت العمليه الحسابيه ديالي وفكرت بان سي با سا من حقي نرجع للور سا تو دون لو دروا انك تهضري عليا بالخايب وتجبديني بالخايب وتكلاشيني وتهضري مع كان كي يكونوا سور لي ريزو سوسيو وتقولي ليه شوف عطي المايا وانا معاك شترت لك باسكو ما بقيتش بغيت نهضر معاك. J'ai le droit de revenir en arrière. J'ai le droit d'arrêter une connaissance parce que pour moi, un كاين فرق كبير بين l'amitié وبين غير المعارف. J'étais en train de parler par exemple de Dina mon amie, Dina صحيبتي حبيبتي. L'amitié كتدوم وكتبقى زوينه حيتاش كتكونوا مرافقين مع دي جون qui ont beaucoup de valeur. بنادم عنده لا باز ديال لي فالور بنادم ما غيضركش لان عنده الوليدات لانه مربي مزيان لانه غادي في حياته عنده دي زوبجيكتيف. C'est pas possible que des gens comme ça. Mais c'est rare تحيت بنادم ناجح وعنده عائله ودويره وضرني. ما يمكنش. C'est très rare. Surtout qu'on dépasse pas les limites. Mais bon. Laissez tomber l'art عليكم انا عطيتكم غير مثال. Je suis désolée d'avoir d'avoir partagé في le passé certaines personnes qui ne méritaient pas qu'ils soient partagées. Bref, والله vraiment. Désolé tout le monde désolé. Le passé est passé, c'est pas grave. أنا غير كنا والمهم laissez tomber, c'est pas très important. Pourquoi علاش كتجبدوا دوك سامات ما عندي معاه حتى شي مشكل. دوك سامات الاحترام الكبير و je n'ai aucun problème avec lui. C'est un homme que je respecte ou non ما تجي دوك سامات بيني وبينه الخير والإحسان. Exactement, en amitié, il faut respecter aussi la distance, l'espace de chacun. لا انا ما عنديش مع التعاويد الله يعطيكم arrêtez de taguer les gens non امين ne taguez personne je n'ai pas besoin de taguer qui que ce soit je n'ai pas besoin de parler à qui que ce soit وهذيك ديال سر ما عارفه التعارف هذيك سي سوفيزون صافي انا كون بغيت ندويت ولكن جو نو با بغيت نخدم شكون يعاوني هذا هو البلان اللي كنت قلنا نقول لك سافي كيما بالك tu fâché انا غير laissez-moi tranquille pour les gens qui veulent me faire du mal لله هكاك غير خلوني tranquille الله لو كارما كاينه واحد الحاجه سميتها لو كارما الواحد غير يرجع للور ويتفرج انت شنو اللي داير هادشي اللي درت انا مني بديت كنسمع الهضره وكيوصلوني الخبارات وظلما وعدوانا حيت جو نفيد ما لا بيرسون جي في كوم سا لانني او ديبار جو ني با ايتي دو موفيز فوا او ديبار انا ما كديرها لا نويه لا بلان لا غيان دو تو اي دايوغ نتوما تقريبا عايشين معايا كلشي سور انستغرام les seules choses que je ne partage pas avec vous هي les trucs personnels ديال عائلتي ومع mes enfants et encore مره je partage معاكم les enfants ملي كيكونوا كيهضروا معايا لا غوتورن وربي كبير اي واحد فيكم تظلم ولا اي واحد فيكم هضر فيكم خايب لله في سبيل الله لو اللي كيسالوا معايا جو سي با pourquoi les gens vous attendez à ce que حنا مثلا les influenceurs ولا les personnages connus واش خاصنا نكونوا زعما بارفي دابا حنا خصنا نكونوا بارفي
خصنا نكونوا ما كنغلطوا ما كنقصروا ما كنضحكوا ما عندنا لي سكري ديالنا ما نو. حنايا هاد الناس حنا هكا خاصنا نكونوا ديما اكسبسيونيل ياك وراه حنا ديجا اكسبسيونيل. ميرسي لبنى اختي الله يكبر بك. السيده اللي قالت لي كون جو تونتون جو سوي فينالمون كونتونت d'être solitaire والله اختي تا بصح والله. دونك علاش واحد السؤال نسولكم الله يعطيكم الستر، علاش vous attendez de nous autant qu'influenceurs ولا de gens connus اننا نكونوا ما عندناش حنايا لو كوتي سومبر ديالنا، ما عندناش لي تروك ا نو ما فهمتش دي زيستوار. علاش كتنتظر بان حنا حياتنا خصها تكون مانيفيك؟ زعما كاين شي حوايج كون بو با بارطاجي افيك فو باسكو سي نوتر في بريفي اي انتيم اون بو با تو بارطاجي افيك فو. وي هنا جي راه انفلونسور ما كداخلين كيتفرجوا فيا 4619 بيرسون وكتابعوني كل نهار، سي كو aujourd'hui je peux influencer هاد لا communauté sur pas mal de choses n'est-ce pas. انت عندك قابليه باش ما تسوقش وين كاين ناس كتمرض بالهضره، خصوصا الا كنضم من وعد انا وياه وي ودابا واخا انفلونسوز واش غادي انفلونسوكم باغ اكزومبل انايا على غنقول لك ملي كتكون انا طالعه ليا الشربونه ها ومدي بريميا شنو غادي نحل ونقول لكم وتلقاوني شاده شي حك ديال نوتيلا ها وبركه كنغرف وكنخشي في وجهي نقول لكم الوغ لي في هاد نوتيلا هذا سانسيرمون مانيفيك دون لي مومون دو ستريس فريمون كون vous êtes triste alors c'est excellent pour le moral. Je vais pas partager ça avec vous, je ne vais pas vous influencer في des choses négatives. Au contraire, je suis là باش حتى انا ملي كتكون شي راشقه ليا وراه والله لا en pensant à vous je ne me permets pas de faire des conneries. واش فهمتوا؟ كنقول حشومه tu as une communauté, tu as des gens qui croient en toi. arrête. شحال من مره كنبغي نخشي في وجهي كومينو غريس كون شوي مال كنحشم وكنوض كنطلع فوق الطابي وكندير ساعه الرياضه مينوي الوحده الصباح كيطير عليا النعاس. عندي مشاكلي، عندي دو زونفون دو دو بابا ديفيرون، عندي اون ادوليسونت، عندي بنيته عندها 8 سنين، عندي مشاكل افيك ما فامي، انتوما عارفين مي سوسي افيك ما سور. ريت انا راسي عمر ها جو با بارفيت، عندي دي فواتي mais je les assume hein. Au moins je suis franche avec vous. Pourquoi pas? Cela prouve justement que tu es comme tout le monde. Cela rassure de dire que tu es comme nous. Mais je suis comme vous. j'essaie au maximum de vous influencer d'une manière زوينة. وتخيلي أنا كاعية ونحل لايف ونص فيكم كاعيات وكلكم نقول لكم لي في سافا با سو سوار ونبدا نضرب ناكل في شي 6 ساندويشات ديال السعاده فيهم الطون فيهم اللحم والكفته ونضرب فوق منهم واحد جوج كانيطات كوكا وباكيه عينيا مغرغرين. ما كنوصلش لهاد الدرجه ولكن زعما كنقول لكم تخيلوا معايا هادشي غنزيد نطيح الضيم على النص ديال البنات اللي كيتبعوني. نو نو كون جو سوي مال جو نو في ريان. غار سون لي فوا اللي بارطاجيت معكم انا في حاله شوك ولا كاعيه بزاف محسوبين على رؤوس الاصابع. D'ailleurs, on change de sujet. Fais-nous quoi? De l'ambiance. Je crois que ندير لكم l'ambiance. انا ديما تناخذ منك الطاقه الايجابيه وشكرا شكرا. وشوفوا دابا شحال من واحد فيكم كيعرف حياتي مزيان وكيعرف البلانات وكيعرف سكي سباس لو باسي لو بريزون. ياك بزوج مرات حمزه باش بارطاجيت معكم شي مومون دو شوك دو ديبرسيون. عافاكم اغيتي دو مبوزي لا كيسيون على لا بيرسون اللي كتكتبوا لي. انا كنت بغيت نهضر على شي حد راه غادي نجبد الاسم، ما تبقاوش تجبدوني حيت ما غنشدش ليكم. Maya, je veux te remercier parce que grâce à toi, j'ai pu tisser des liens d'amitié ici sur Insta avec des gens de haut niveau. Mais bien sûr, شوفوا راه انستغرام انا بعدا راه عندي دي جون اكسبسيونيل. يسحب لكم داخل انستغرام داكشي اللي كتشوفوا ديال العيان، كاينين ناس ضلفريه، كاينين دي جون
فريمون شدوها قرايه وثقافه وقلب كبير ومساعده ومعاونه وبوكو دو شوز. انستغرام فيه ناس سكره كتباني ضعافيتي، ولكن كيجي معاك ملي يكون وجهك عامر. اختي قهرتوني وجهك عامر، غلاضيتي وجهك خاوي، ضعافيتي المهم انا بخير صافي، تمنوا لي الخير. شفتوني ضاحكه متبسمه وراشقه ليا صافي الحمد لله. فريمون مي ربي يحفظكم. والله الا 4 د العشره هكا كوثر من 2017. سامروندا لا، الا جد نجبد الاسماء سامروندا مثلا، جو دي روندا. راه بزاف ديال الناس كنحماق عليهم سور انستغرام. ويلي ما يمكنش بعدا ما دوش سيمانه شي واحد من لي ريزو سوسيو ما يصيفطش ليا يتفكرني بشي حاجه في الدار ولا اش غادي نقول لكم. زعما هي توجور في الزنقه ولا هي بوكو دامور. مديحه اوسي دو باري حبيبه. ما هي باين فيك اليوم راشقه لك بينا مزعوطه. والله اختي ما مزعوطه بالله العلي العظيم. ما كاينش غرام ديال الحب زعما اونفير كيلكان. اختي احب اطفالي، احب الله، احب نفسي، احبكم انتم. تري سوفيزون. يمكن ما عنديش الوقت فين نزيد نحب شي حد اخر، والله ما عندي الوقت. انا زوج كيفوجوا عليا في انستغرام تيموليني، والله يحفظكم لينا. ما هي حلات العينين بزاف البنات كانوا طايحين على ريوسهم. كاينه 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 كاينه. اش غادي نقول لكم لي زامي. مايا tu as changé ma vie. اوه اوه صافا really. بالانترفونسيون دو مايا سور فرانس 24 مازال اللي بغيت نقول سور فرانس 24 كنت مدعوقه. انا ما كنبغيش معايا الزحام، مع موالفه كندير دابا لي لايف كنهضر بوحدي، وسورتو ديك السيده المصريه باغا تشارع، والاخرى تري كلاس هذيك التونسيه والاخرى من لبنان. ما حنا كنهضروا في الشرق وهي في واحد العالم واحد اخر. فقصوني كلهم فقصوني. انا باغا برنامج ديالي بوحدي. المره الجايه فرانس 24 جويت خطوط سول في برنامج وبغيت نهضر بالدارجه هي جوج. يلا بيان سور امين جيت تغدا عندي. امين لايف جو تانفيت à déjeuner avec moi quand tu veux. شوفوا لو نون راه جي بوكو دو ليفر انورمومون دو ليفر ديال الديفلوبمون بيرسونيل. شوفوا الكتوبه ديال الديفلوبمون بيرسونيل باش زوينين، حيت كاين واحد السيل الكتوبه كيفقص. نقول لك باش ما تقولبوش، انا ملي غادي نمشي للدار ونشارك معاكم الكتوبه اللي انا جاوني على كانتي بالنسبه للكاركتير ديالي، غنقولهم لكم واحد واحد. كاين واحد السيل واحد اخر كنكره، كيكون زعما كتاب ديال سالي ليلى سي اللي في امونديمير الحبيبه. دوك الكتوبه اللي كيقول لك كتقراي شي باراغراف على شي سيتوياسيون بسيكولوجيك ومن بعد كيقول لك fermez le livre, méditez, respirez 10 respirations, pensez à ce que vous avez lu. Pensez-vous vraiment que l'éternité كيدخلوا معاك شي لعيبات؟ ولا كنقول دابا انا الكتاب شريته ب 150 درهم، خصني نبدا نكتب. جي با انفي باغا نقرا شي حاجه اللي elle va me stimuler وغادي تعطيني تساؤلات في راسي. فهمتي؟ غادي غنتهاوش باش نعرف وباش نفهم. لان في هاد الكتوبه ديال ديفلوبمون بيرسونيل مثلا هذا اللي كنقرا دابا مازال ما سيتوش باسكو في ما يتقرا. هاد غافايل جوردان وعفريته كتعطيك قصه وكتلقاي فيها ضروري شي مشكل من مشاكل حياتك وغتعطيك فيه الحل، وماشي كتلزق لك الحل زعما هي راه فاهمه عارفه. لا، كتخليك انتي وانتي كتقراي كتوصلي قبل هي ما تقول لك في لافان ليدي جينيرال دو كومون تروفي ديك لا سوليوشن كتلقاها راسك. وانا بور مو هادو هما الكتوبه ديال ديفلوبمون بيرسونيل. اما انا شي كوتش يجي بدا يهلل عليا ويقول لي هاش خاصك ديري وديري هكا ولا درتي نو. انا بيرسونيل مو دون دي زيدي ديال كومون جو في نو. كوني كوتش واعره كيفاش غتكتبي وتخليني انا نطرح تساؤلات مع راسي وانا كنقرا في ليستوار ديالي حكا واحد السيده مثلا اون بارلون في هذا الكتاب على ميريديت ياك هي انطوان. غتخليني انا بالليل يلا غيديني الناس ونقول على الله يلا كنبغي نعاود نقرا جوج ورقات كيجيني الناس كنقول صافي حتى الغدا.
Leila دابا نجيبو لك je te le ramène c'est pas la peine que tu l'achètes. Cupidon a des ailes en carton. تاتا معايا توحشتك حبيبه ديالي. مي سا ديبون شوفوا لي زامي انكور اون فوا ملي تمشيو تشريو الكتوبه من شي ليبريري عارف خاصكم تعرفي راسك اش دارك داكوغ حيتاش الا جيتي غتقراي ان سوجي اللي كي تانتيريس با tu vas t'ennuyer وكتسمع انك كتضيعي فلوسك وتخليه. ça m'est déjà arrivé شريت شحال من كتاب ديال دي زيكريفان ماشي مشهورين بكبر باللوك ديال لي زيكريفان مي لقيت بان داك لو رومان اللي شريت ما عنده حتى علاقه بافكاري وما عنده حتى علاقه بسكو جون في دو لير وماشي عيب اون ني با اوبليجي ماشي حيتاش كاتب واو كو انا ضروري يعجبني المسار ديالو والطريقه باش كيكتب d'accord donc prenez le temps Cupidon a des ailes en carton هذا خديت فيه وقتي لان يا بوكو دو شوز انتريسونت ليكم البنات. هذه قبل ما تتزوج بغات تعرف اول مخاوف عندها قالت لك ويلا طلع ليا راجلي في راسي وانا طلعت له في راسو. هذا المشكل اللي كطيحوا فيه نتوما كاملين. قالت لك ما بغاتش توصل انها شي نهار سكي سور ان راجلها هاد صاحبها هاد اونطون اللي غتزوج به قال لها اجي نعيشوا بجوج وبين المسار فين غادي انها تفيق واحد النهار تلقى راسها كوم توت لي فام والده اوكن عادي الحياه ممله ايتو ما بغاتش. وديجا هي جايه من دارهم مش كنقول لكم ديما جايه من دارهم شبعانه عقاد وهي الثالثه هذاك لو فيلان بوتي كانار ما قراتش ديك القرايه اللي بغاو والديها ودارت دو تياتر دونك لا دونسوز دونك هي دارت دو تياتر دونك بور سي بارون اللي ان فرانس زعما فريمون زقلات الحياه الوغ كو اختها مجوجه وقاريه عند الوليدات وخوها مجوج وقاري عند الوليدات وهي ما باغاش دير داك المسار داكوغ. Cupidon a des ailes en carton ماشي un mec en carton Cupidon a des ailes en carton. مي نعاود نقول لكم بروني لو طون سيروا لا ليبراري وسولوهم قول لهم كنقلب على كتوبه ديال ديفلوبمون بيرسونيل كاين هذاك لي ديو فواياج توجور انكونيتو هائل غيزعزع لكم الدماغ ديالكم vous allez revoir beaucoup de choses كتعاودي دير الحسابات ديالك ملي كتقراي متاكد فين هو جبت التليفون الاخر اللي غلقاه اكيد طافي والله ما طافي. كنخاف نغلط في السميات حيتاش ما يمكنش نتفكر السميات الكتب كاملين اللي كنقرا. فوالا جا لورون غونيل بعد هاد لورون غونيل شريو كتباتو كاملين داكوغ. غونيل شريو كتباتو كاملين نقرا لكم مانيفيك هانتوما غتلقاوه بحال هكا سي كوم سا كو جلي عشتي انا. هذا البنات ا نو با راتي تمتعوا ليا في البنادم واحد قاري جالسه والله العظيم يلا نقولوا اوني اكرو او تليفون ديري نص ساعه تليفون وساعه القرايه. Alors ta deuxième vie commence quand tu comprends que tu en as qu'une. Magnifique. قلت لكم رافائيل جوردانو ولوران غونيل هادو حفنوا منهم بلا ما تخموا. رافائيل جوردانو السيدة ولوران غونيل انا تقريبا قريت لهم كلشي كتباتهم. Vous pouvez les acheter, vous n'allez jamais le regretter. D'accord؟ ما يمكنش ما ياثرش فيكم هادشي في حياتكم. بيان سور خويا مول باريز افيك بليزير افيك بليزير. تخيلوا الناس كيدوزوا حياتهم اون كوتشينغ كيشوفوا الملايين ديال الناس كيديروا لي وركشوب بوندون دي سيمين دي سيمين وكيجيو كيكتبوا لنا حنا كتوبه اللي كتشدي انت كتقرايه كتشريه بشحال شريت هذا ما يكونش فايت 200 درهم وكترباي لي زامي الكتوبه كيربيوكم حسن من الهضره الخاويه بنت خالتك وبنت الجيران. ها ليكسبيريونس ديال بنادم قرا بنادم بوندون دي زاني. بالعربيه جو نسي با انا اون فرونسي جو لي اون فرونسي ما نكتبش عليكم. بس اللي باغي يقرا ان اوتر ستيل عندكم اليف شافاك الله لي زيستوار سي با دي زيستوار دو ديفلوبمون بيرسونيل ولكن غتستافدوا شي حاجه ما يمكنش ما تستافدوش.
الوغ بلاتي نقرا لكم هذه جدار. كاين واحد اخر تاني سطاني خلاني مزعزعه شي 3 ايام وانا مبرصه. باولو وي الالشيميست هذاك زعما شوفوا سي ان باساج اوبليجي صافي. زوين تثقوا بيا مازال vous pouvez faire plus. Donc imaginez un homme vous sauve la vie en échange de votre engagement de faire tout ce qu'il vous demande pour votre bien. Le dos au mur, vous acceptez et vous vous retrouvez embarqué dans une incroyable situation où tout semble vous échapper. بغيت نعاود لكم على واحد لا سيكونس في هذا الكتاب اللي قلت با مال ولكن جو بريفير نتوما تكتشفوها. نيري لو فيلوزوف كي نيتي باساج لي زامي اقراو موسو. جادور ما كايناش شي حاجه ديال موسو ما قريتهاش. جي acheté لو dernier quand j'étais en France واحد ليديسيون قليله وبديتو وبيزارمون هذاك الاخراني ما جي با اكروشي. يمكن j'étais pas dans le bon moment. Je devrais le relire. Là, l'homme qui n'était pas le philosophe qui n'était pas sage les amis. الله يرضي عليكم. Il faut le lire. واعر بزاف. L'homme qui voulait être heureux حتى هو très bien. هذا je te promets la liberté عمري ما قريته. ما يدار. J'aimerais tellement partager معكم هذيك لا سونساسيون ديال كتكوني ولا كتكون انت كيكون عندك وي لو بوفوار دو مومون بريزون قريته حتى هو. مي جو بريفير انا هادشي اللي قلت لكم. بريف ان توكا كل واحد والستون ديالو. لو بونور كونجوغال ديال طاهر بن جلون مانيفيك حتى هو غيعجبكم بزاف. لي جون ماريي دوبي دي زاني قراو vous allez bien rigoler. دو سيكولات قريته حتى هو سامبا. غيوم موسو تيري ليه حتى هو صافي. الا مشيتي حتى بديتي الصفحه الاولى الصفحه الثانيه الثالثه مشيتي فيها غتكمليه في يومين. موسو اللي كيبغي يقرا والحماس عرفتي مسطي اكسبسيونيل كوم écrivain. Je vais enregistrer ce live وغادي نخليه لكم sur ma page YouTube. موسو كل واحد بلاتي نتفكر سميت الاخر اللي شريته ما قريتوش واحد سميه في شي شكل. بلاتي نكتب خرجت اديسيون ليميتي قال لك الكتاب اللي خرج كان غيخرج مابقاش خرج نسيت عليها. موسو واش je l'ai acheté mais je l'ai pas encore. سكيدا مارين كياك سي سا هذا je l'ai acheté je l'ai à la maison لكن مازال ما تاكروشيت ليه. سنترال بارك مانيفيك. ان توكا مي زامي شنو نقول لكم اش قايلين على هذا بلاتي خليكم معايا. Voilà, le premier roman méconnu de Guillaume Musso, c'est exactement. داكشي علاش شريته. الله en tout cas les amis يلا سولوا شي اسئله. ليلى سليماني جي لو لي رومان ديال اللي كتبت مؤخرا جيم بوكو تري سامبا. الحقيقه والواقع المر اللي ما كتبغيوش تقراوه غتقراوه. انا اخر كتاب ديال ليلى سليماني اللي قريته طاح عليا الضيم ديال يلا ايوي فوالا لا ستريكت رياليتي دو ماروك. نيري لا في دو بابي سطاني ديال غيوم موسو تسطيت لي في واعر بزاف. الوغ دوك لا بسيكولوج ليلى عمراني شتي الكاف اون فاس مع الكاف كاينه فلوريتيل هي ما بين في الزنقه ديال فلوريتيل. يلا انا عطيتك العنوان مي خاصك تاخدي رونديفو ما يمكنش لك تمشي تدخلي عندها تماك. سيكسي مونسونج اكزاكتومون. tu es en train de perdre des vues en parlant de livres. Bah c'est normal, c'est le Maroc. انت كتعرفي بان المغاربه كيبغيو يقراو. سي نورمال. وتخيلي دابا نهضر على لو سيكس لي زونفي سيكسويل دي ميك اي لو فيس ولا لي فيتيشيست وداكشي ومدخسر الهضره كون عندي دابا شي ويميل نهضروا على الكتوبه وداكشي اللي كيعمر الراس بنادم كيخرج. سي نورمال
لي زامي ما نصرفوا في كرويي كنا كنحلوا لايف باش زعما نعمر لو ماكسيموم دو بيرسون كسنو. يلا سولوني شي اسئله اخرى باش نساليو لو لايف. للاسف ما نقدرش نفعكم بالعربيه، ما كنقراش كتبه بالعربيه. نصائح لامراه غتبدا من الزيرو: حيدي عليك الصحابات، حيدي عليك الناس اللي غادي يقولوا لك لا مدمن ويلي وكون دارت فلانه ما صدقش لها داك الفيلم بروجي عيان. اي بنادم غادي يهضر معاك اسلوب سلبي ما كتعرفيهش بلوكي سدي عليه. حيدي عليك الصحابات وحتى الرجاله تا توقفي على رجليك وترصاي، لان تقدري ترافقي مع شي واحد يخربق لك مخك مع قلبك مع فؤادك مع كبتك مع شي لاخر ويرول لك البلان، وانت يلاه غتبداي من الزيرو. غتبداي من الزيرو كتحيدي عليا جميع الاشياء اللي تقدر ترونك. داكوغ كونسونطراسيون سور تا ريوسيت، ورقه وستيلو. اش غندير باش نزطط راسي وانا غنبدا من الزيرو؟ عمرك شي حد نجح هو معمر عليه البوزبال؟ عمرك شتي شي حد ناجح و طوطوطو لغيت كتفيكس يا اختي انت بينك وبين نفسك لي زوبجيكتيف ديالك. ما كاين ما احسن من ورقه وستيلو نوار سور بلون، نوار سور بلون. كتبي ولا السقي ما تفيقي الصباح تبان لك الورقه قد هكا. كل نهار عندك لي زوبجيكتيف ديالك، الله يسهل عليك. باغا تبداي من الزيرو كونسونطراسيون. و هادي معروفه ما كاينش شي حد ما غيقولهاش لك اللي هو النظام. الا ما جيتيش ديري نظام في حياتك ما غتصوري حتى وزف حتى شي حاجه. لو سيرفو هومان ا بوزوان دو نظام. خاصك ديري بروغرام ديالك غتتبعيه، ما يتزعزع واخا تنطابق السماء مع تصب الشتا كاينه 50 د الحراره فيك الرواح خنونتك دايزه اون صوفو. لوبجيكتيف ديالك خاصك توصل ليه كيف ما بغيت تكون. داكور سا سي بور كومونسي ا زيرو. عندك شي صحاباتك مرونينك داكشي بيان سور واحد لا تكنيك زوينه. عندك شي كوزينه مرونه وفيها مثلا الطباصل مشقين وداكشي عيان لوحي، حوايج مخربقين قادي، اللي تعطى واللي تصلح واللي تصبن واللي يمشي عند الخياطه. خاصك تنظمي لونفيرونمون اللي انت عايشه فيه. داكوغ الا ما جيتيش تبداي بلونفيرونمون واخا تخرجي الزنقه ما غتعرفي ديري حتى وزه، لان في الدار فين عايشه ولونفيرونمون اللي كتكوني فيه ملي خاصك ترتاحي مرون. ما يمكنش لك اختي تدخلي لدارك مرونه وانت باغا تقضي حياتك على الاكستيريور، غتبقاي دوري كتخوري في الزيرو ما كاين والو، كاين حتى وزه. داكوغ et tu dois écrire avant. قولي tu peux toujours le faire. لو كان والله البنات راه vous pouvez toujours tout faire. راه ما كايناش شي حاجه سميتها ما يمكنش، والله ما كاينش حاجه ما يمكنش. تو باغا توصلي لشي هدف توصلي ليه باش ما كان بيان سور ماشي كاع باش ما كان، ولكن وي تو بي اريفي. واش المستوى المادي كيأثر على العلاقه الزوجيه؟ يعني واحد دابا سالي يتزوج بوحده فقيره واش يقدروا ما يتفاهموش ولا الحب؟ والله الزين ديالي اثبتت الدراسات والعلاقات الفارطه ان اذا كنتو دو زونفيرونمون ديفيرون غيجي واحد النهار يخرجها لك وغتضرك، لانك بصح جيتي من واحد المستوى اللي ماشي المستوى ديالو. ما خرجهاش لك هو، تخرجها لك مو ما غيدافعش عليك وتخرجها لك اختو، تبقاي ديما تحسي براسك ناقصه قدامه. اختي لبس قدك يواتيك الصراحه، انا كنثق في هذه القضيه. لبس قدك يواتيك، ما طيحوا منك ما تطيحي منهم. انت بمستواك على قدك وهو بمستواه على قدو، ولا قول ليه يتسنى ديري ان بروجي طلعي شويه ابي وديك الساعه تزوجي به، لان الحب مع الحشيه الاولى والحشيه الثانيه وتخسر الهضره الاول مع الثاني وما بغى يدافعش عليك ويبيكيو عليك وبداو يدوروك انت ما لابساش زيهم وما عندكش الصاك زيهم. واخا تكوني الثقه في النفس اكثر مني، الا هو ما كانش مساندك ومعاك ما كيخليش بنادم يتنفنف من قبيلته حداك، غتقفرها. اي تيغي مليونير ما كنهضرش في هذا الموضوع. اللي بغى يتزوج بوحده ما باغاتهاش مو خويا غير بدل الراي ديالك، لان مك غتعيشك في الجحيم، غتعيشك حتى في الجحيم وغطيح لك ربي بودنيك، ونهار غتولد الافلام وغاديش تجي عندك الكلينيك تشوف البيبي وانت غتبغي ديه ليها مرتك ما غتخليكش ديه ليها لان التربيه باقا صغيره، وغيقول لك نو خليني نديه لمي، واصلا مو ما حاملاش داك البيبي ديالكم واخا ولدها وما غتكبرش بك قدام عائلتك. لا
خويا ما ننصحكش، راه كنجيك لافان، حيتاش غادي تحارب في سبيل الحب وغيجي واحد النهار وغايبه لك داكشي اللي درتي راه ما هواش. كيفاش ندير مع واحد الراجل كيهرسني ما كيخلينيش نحقق مستقبلي؟ ماشي شغلو. انا بغيت نفهم واش دابا مجوج بك يعني سالو دون لو دغوا يتحكم في حياتك؟ البنات هذه واحد النقطه مهمه نهضروا عليها. علاش كتعتبري بان راجلك من حقه يتحكم لك في حياتك؟ نو، حنا مجوجين كنتعيشوا اونصومبل، ولكن باش تحققي انت لي بروجي ديالك وذاتك اوطون كو فام ماشي شغلو. طونك تو نو في ريان دو مال، طونك ما غاديش ديري شي حاجه المخله للحياه ولي برينسيپ دون فام ماريي او ماروك، فونس. كيهرسك شحال من وحده كتبغي دير بروجي، كتبغي دير الكوزينه، كتبغي دير بريوات، كتبغي دير البغرير، كتبغي دير مسمى، تبغي دير تكاشط، كيبقى على ويلي وهذا كلشي داير التكاشط. الله يهديك غتنوضي حتى انت ديري التكاشط، شكون غيشري من عندك؟ هاد الجمله هادي سميتها شي انسان باغي يهرسك. لا لا ديري وما يخدمش لك و تو في اوت شوز ابري. ما تبقاوش تميلونجيو. هو الا قال لك لا سمحي لي تو نو في ريان دو مال، فونس فونس. ما بغانيش كيهرسني ويهرس تمو، يهرس خالته، يهرس قبيله كامله، انت اللي في راسك غديري تو نو في ريان دو مال. باغا ديري ان بروجي اللي غادي يعاونك في حياتك فينونسيرمون، واخا يكون كيصرف عليك اسيدي انا باغا فلوسي ديالي نخدم عليهم، انا نونس راسي، نعاون معايا ناس. انت ملي غتخدمي وغادي ديري لنا ان بروجي راك غتوفري فرص شغل، غتصوفي معاك مرا اخرى، ومني غتزيدي تخدمي غتصوفي معاك جوج عيالات وهي غاده. وهادي tu es en train de faire quelque chose de bien dans ta vie. ينقور ما يعجبوش الحال طونكو تو نو في غيان دو مال، يسطح راسو مع الحيط. خويا انا مراتك ماشي عبده ديالك، نتوما تعلموا الدويو. لا ما ديريش. علاش اخويا ما نديرش؟ شو با تا بروبريتي، ها؟ انا ماشي ملك ديالك، انا جو سوي تا فام، عايشين بجوج، ها؟ كنكونوا في شي حاجه انا وياك وحنا معاونين على الحياه وصابرين على بعضياتنا ونديروا في وليداتنا وهذا. ولكن ماشي من حقك تقول لي اش ديري واش ما ديريش، تعطيني الراي ديالك اي اونكور تنطلب منك. ودايوغ هذه سي الله يعطيكم الخير، ما تبقاوش تعطيو لي زافي ديالكم للناس الا ما تشاوروش معاكم. بحال واحد النهار كتبت لي في ان ميساج: سالو مايا، انا متبعه ديالك من تطوان، بصراحه ما جاتكش هاد لا كولور زوينه في شعرك. vous pouvez imaginer اش درت لها؟ كليت لها الوجه. ما سولتك، ما قلت لك عرفتي الراي ديالك فيا، rien du tout. Donc les filles les gars apprenez à nous donner votre avis que lorsque la personne تجي تسولك عافاك اش بان لك، داكوغ؟ دونك شي حد ما سولكش اش بان لك ولا عطيني الراي ديالك غاردي لو بور فو، داكوغ؟ عجبك ما عجبكش كيخصكم، ما انتيش ما طلبتش منك باش تعطيني الراي ديالك. دونك البنات افون دو فينير سو لايف، الله يعطيكم الخير، الا عندك ان اوبجيكتيف، يا كنتي مرا عندك دي فالور بغات تخدمي على راسك ولا وليداتك، حطي اوبجيكتيف بين عينيك، بغا ما بغاش داكشي كيخصو. ها حيتاش بزاف الرجال ما كيبغيوش عيالاتهم يبوا على وش الدنيا، كيبغيو العيالات تبقى ديما تحت يديه. ها حيتاش كيخاف، كيقول هادي غادي دير الفلوس، غتزيان، غتقاد، ها غتسوسني. هو كيوصل لاخر الناس اللي كيعرفوا الكلمه ديال هذيك النكته ديال الكريك، عرفتوا؟ كيوصل لها لا ما تديريش، انا نعطيك شحال بغيتي، صافي انا نعطيك اش بغيتي تشريها لي انا نشريها لك وما ديريش. كيخافوا من العيالات، حيتاش المراه ملي كتوقف على رجلها كانت عايشه مع شي حقير، اول حاجه كتبدل هي الراجل. ان توكا لي زامي جو فوز ام بوكو، الله يخليكم ليا. غتلقاو هذا لو لايف سور ما شين يوتيوب ديسي لو ان شاء الله. الله يحفظكم.